اهلا بيك في فيديو جديد هنا على القناة من سلسلة ترشيحات الانمي، السلسلة اللي بقترح عليك فيها بعض الانميات اللي انت المفروض تتابعها او اللي انا شايف انها تستحق المشاهدة، واللي غالبا بتكون كل مرة عن فئة معينة من الانميات دي، او احيانا بتكون عبارة عن خليط من الانميات مع بعض. بس النهاردة احنا هنتكلم عن انميات الانتقام او الانميات اللي القصة بتاعتها بتدور حوالين الانتقام. فلو انت واحد من محبين الانميات اللي زي كده فانت جيت للمكان الصح. ففي الاول لو انت جديد معانا هنا متنساش تعمل لايك وتشترك في القناه عشان ده بيساعدني جدا ان نستمر. وخلينا نبدا في الفيديو بتاع النهارده، واول انمي معانا النهارده هو الانمي ده The Count of Monte Cristo. وده يعتبر انمي كلاسيكي بما انه مقتبس من القصه المشهوره الكونت دي مونte كريستو، واللي القصه بتاعته بتتكلم عن ادموند، نجم صاعد في البحريه الفرنسيه واللي بيلفق ليه طعم من قبل منافسين، وبسبب ده بيتحط في السجن، وبعد سنوات كتير من العزله والمعاناه وطبعا رغبته الكبيره في الانتقام بيتحرر، وما بتجيله الفرصة دي بيستغلها ويخرج. غير كده انه بيحصل على ثروة وحاجات تانية كتير، وبيبدأ من هنا قصته عشان ينتقم من الناس اللي ظلموه واللي تسببوا في كل المشاكل اللي حصلت له. فده أول أنمي معانا في القائمة دي واللي يستحق المشاهدة، بعيدا عن ان الرسم بتاعه يعتبر غريب نوعا ما، لكنه أنمي يستحق المشاهدة بالرغم من ان الأنمي ده يعتبر واحد من الأنميات الغير مشهورة أو اللي مفيش ناس كتير جدا اتكلمت عنها. وخلينا نروح للأنمي اللي بعده. الأنمي اللي بعده هو Kingdoms of Ruin. والانمي ده بيتكلم عن البطل بتاعنا اللي بقى يتيم في سن مبكرة، لكن بيتم تبنيه من كبر ساحرة، والساحرة دي ساحرة جليدية، وبعد ما لقى بيت كويس يعيش فيه مع الساحرة دي كل ده بيتدمر، وده بعد ما البشرية بتعلن حرب على الساحرات وعلى السحر عموما، وده اللي بيؤدي إلى أسر وإعدام كلوي الساحرة اللي كانت اتبنت البطل بتاعنا، وده اللي حصل قدام البطل بتاعنا، ولأنه إنسان مش ساحر ما اتقتلش وإنما اتسجن، ولكن أخيرا بعد فترة كبيرة جدا بيتم إطلاق سراحه، وده عن طريق ساحرة تانية. فبيستغل البطل بتاعنا الفرصة دي علشان ينتقم وعشان يبيد البشر بشكل كامل. دي الصراحة واحدة من الأنميات اللي القصة بتاعتها ممكن تشدك نوعا ما، واللي هو يعتبر تاني أنمي معانا في القائمة دي. فلو كنت بتدور على قصة فيها واحد عايز يدمر البشرية كلها وعايز ينتقم فأنصحك جدا بالأنمي ده. وخلينا نروح للأنمي اللي بعده، والأنمي اللي بعده هو The Abandoned Sacred Beasts. واللي بيتكلم ان في حرب اشتعلت في قارة اسمها باتريا، والاتحاد الشمالي في القارة دي بيستخدم خطة مرعبة، والخطة دي هي كانت عبارة عن تحويل البشر الى جنود وحوش، وده عن طريق ان هما بيحولوهم لوحوش بمعنى الكلمة. وفي حالة الحرب دي كان البطل بتاعنا هانك بيحارب مع اصدقائه، لكن الصداقة دي بتتدمر لحد ما بيخونوه بأبشع طريقة. دلوقتي هانك بقى وحيد ولازم ينتقل من ساحة حرب للتانية، وهو عارف ان مفيش اي حد عنده ولاء، وطبعا ده اللي بيخليه برضه ينتقم وحاجات تانية كتير. وده تالت انمي معانا في القائمة دي، وهو واحد من الانميات اللي تعتبر جيدة نوعا ما وتستحق المشاهدة، فانصحك بيها لو انت عايز تشوف حاجة خارجة عن المألوف نوعا ما، او لو انت بتحب الحاجات الخارقة عن الطبيعة والبشر بيتقلبوا وحوش وحاجات زي دي، فلو ما شفتوش انصحك بيه. وخلينا نروح للانمي اللي بعده، والانمي اللي بعده هو Vinland Saga. وده واحد من الانميات الغنية عن التعريف. كلنا عارفين البطل بتاعنا محارب الفايكنج الأسطوري اللي بيسعى للانتقام من الراجل اللي قتل والده، واللي مع الأنمي ده بنشوف قصة سورفين في العصر بتاعهم، عصر الفايكنج القاسي، وهنشوف مسيرته وهو بيتنقل وبيحاول يحصل على الانتقام بتاعه، وهنعرف معاه ايه هي التكلفة الحقيقية للانتقام ده وايه هي إمكانية بناء مسار جديد. دي الصراحة واحدة من أفضل القصص اللي انت ممكن تشوفها. الأنمي ده الصراحة أنمي مبهر جدا حتى من جانب الرسم، بما إن تم إنتاجه من نفس الاستوديو اللي عمل أول كام جزء من انمي هجوم العمالقة، فالانمي الرسمي بتاعه ممتاز، غير القصة بتاعته كمان اللي هي تعتبر ممتازة برضه، واللي بالمناسبة الانمي ده مش منتهي، وانما المانجا شارفت على الانتهاء، يعني قربت تنتهي بشكل كبير بما انها في اخر ارك. فلو انت واحد من فانز الانمي ده او انت لسه ما شفتوش انصحك انك تشوفه بشكل كبير لانه من الانميات الممتازة. وخلينا نروح للانمي اللي بعده، والانمي اللي بعده هو واحد من الانميات المتميزة جدا والقصيرة، وهو انمي Dororo. وده واحد من الانميات الغنية عن التعريف، واللي القصة بتاعته بتمشي كالآتي. تخيل انك تتولد من غير جسم عشان جسمك واعضائك كلها اتقدمت كقربان، وهي دي الحقيقة بالنسبة لدورورو البطل بتاعنا اللي بيتربى على ايد معالج اللي بيبني ليه جسد اصطناعي، وبعد ما بيربيه ويبني له جسد اصطناعي بيكبر دورورو عشان يبقى محارب من اقوى المحاربين، وينطلق بعدها في رحلة لمواجهة ال 12 شيطان المسؤولين عن سرقة جسمه، وبيحاول ينتصر عليهم عشان يستعيد جسمه مرة تانية ويقرب انه يستعيد الانسانية بتاعته مرة تانية. ودي الصراحة واحدة من احسن القصص وواحدة من احسن الانميات اللي انت ممكن تشوفها. الانمي ده غني عن التعريف ومشهور جدا وبشكل كبير، لكنك لو ما شفتوش فانت فاتك كتير،
فانصحك بيه وبشدة. وبس كده، هي دي كانت الانميات البسيطة اللي معانا في القائمة النهاردة. ما رشحتش غير 5 انميات لكنهم يستحقوا المشاهدة، فلو انت تعرف اي انمي تاني عن الانتقام ويستحق المشاهدة قول لي تحت في التعليقات، وممكن ارشحه في جزء جديد من الفيديو ده. هو ده كل اللي انا كنت عايز اقوله في الفيديو ده. ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة عشان ده بيدعمني جدا ان نستمر، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.